الهواتف. من المفروض هذو الناس اللي هي راحت المروك، هي المفروض مش يعني هذه داخله في باب الاحتياطات، تكونوا عارفينها وتكونوا فاهمينها. يليق الهاتف اللي تروح به، اللي يروح للمروك ولا يروح لاي بلد يعني فيه ال louche، من الاحسن ما تديش الهاتف المعتاد نتاعك. اشري هاتف هذاك اللي كان نزيدو في مشتملات السفر تاعك. اشري هاتف منا من الجزائر ولا من البلاد اللي رايح ليها، اشري هاتف جديد ودير له ويكون فارغ، ما فيه والو، ما فيهش كاع. افتح ايميل جديد ودير كل شيء جديد، هاتف خاص بالبلاد هذيك اللي راك فيها. حوس ودير صور ولا دير واش حبيت ولا وثم قضي عليه. حتى الهاتف هذاك ما تجيبوش معك، يعني من باب الاحتياطات. الجماعة اللي راكم في المروك، les supporters، راكم كي اكتيفيتو les données ولا اكتيفيتو الويفي راكم.